مرة أخرى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملوا بقاتنا معادلات مماس، لأن في الأول قلنا قابلية الاشتقاق ثم مشتقات دالة ثم المحور الأخير وهو معادلة مماس. يعني حتى اللي ماشي لكم يشوف هذوك لي فيديو قبل باش يعرف منين بدينا من فوقاش يعني دالة قابلة للاشتقاق وفوقاش دالة يعني المشتقة ديالها كي كنحسبوها، وهنا غادي نديرو معادلات المماس. قبل ما ندير معادلات المماس غادي نشير لواحد القضيه، غادي ناخذ واحد المعلم متعامد ومنظم. لاحظوا واحد هنايا المهم محور التفاصيل، هنا محور اراتيب إيكغيك ولا اف لإكس. بون ناخذ انا واحد المبيان هكذا مثلا، هاك واحد الداله بحال هاد الشكل. هذا شنو هو؟ هذا هو يعني كل نقطة، مثلا خدينا واحد النقطة إكس هنا صفر، هنا ها الصورة ديالها إف لإكس صفر، يعني هاد النقطة إلا خديتها مثلا أ عندها جوج الإحداثيات إكس صفر و إف لإكس صفر. هادي هي النقطة، ماشي هادي النقطة ولا هادي، ولكن النقطة عندها فصول وأرتب وممكن يكون أنسب. هنا في هاد الدراسة اللي بندير أنا هنا، يعني هاد مجموعة النقط، هاد النقط اللي هما اللي كل وحدة عندها الصورة ديالها، هذا هو مبيان السقف. كنهضروا على كو شنو هي؟ هي هاد المجموعة ديال هاد النقط، كل نقطة الصورة ديالها كنجمعوها. يعني هنا في هاد التقاطع ها نقطة، الأخرى ها نقطة، يعني هاد المجموعة ديال هاد النقط هي السقف. السي سي لا كورب مبيان. الوغ هاد لا كورب السقف غادي نشوفو فوقاش كتكون عندنا واحد لا طونجونت. شنو هي لا طونجونت ولا المماس؟ هو واحد المستقيم كيقطع. مثلا بغيتو انا هاد لا طونجونت، هاد المماس بغيتو في هاد النقطة هادي، لاحظوا معايا واحد النقطة مثلا أ، وهادي إف. بون مكتبهاش أ، مكتبش أ، اللي هادي كنسميوها إكس إكس صفر، نخليها، ولكن هنا غادي نسميها إكس. أنا بغيت وهنا إف لي إكس أن سموها إيكغيك أن ولا نخليوها هكا، داكور. ألوغ أنا بغيت نصور واحد المستقيم كيقطع هاد المماس، كيتقاطع مع هاد المماس في نقطة واحدة هنا، هنا في هاد البلاصة في نقطة واحدة ولا وحيدة. دونك غادي نحاول باش ميقطعليش لا كورب الأخرى. هاد المستقيم هذا كيقطع في هاد النقطة وحدة، يعني هاد المستقيم مستقيم مائل. هاد المستقيم مائل المعادلة ديالو إيكغيك، هاك المعادلة ديالو إيكغيك إيكالا أ إكس بلس بي، متفقين؟ هذا المعامل الموجي وهذا المرسوم عند الأصل. إذا ما هو المماس بعدا هندسيا؟ المماس في واحد النقطة هو في واحد النقطة مثلا هنا، هاد النقطة غادي نسموها حنا هاد النقطة إي مثلا، عندها إكس واحد إيكغيك واحد. المماس في النقطة إي هو تقاطع هاد المستقيم اللي هو هاد المستقيم، هذا هو المماس. يعني هو مستقيم يقطع مبيان السقف في نقطة واحدة. يعني ما يمكنش، بون جو في با ما بغيتش نوسخ هاد البلاصة، غادي ناخد واحد لا كورب مثلا دايرة هكا، وخديت واحد المستقيم داير هكا، هذا ماشي مماس لأن شحال من نقطة، هو هنا هو هنا هو هنا. المماس هنا نقدر نقول هنا إلا قدرت نرسم نقطة واحدة، يعني مماس طونجون كيك شوز دو طونجون، يعني كيتقاطع في نقطة واحدة. هذه هندسيا أنا كندير تأويل هندسي. الحساب ديالنا حنا كي غنديرولو؟ غتقولي كي غنديرو الحساب ديالنا هاد المماس معادلات
مماس عند اش النقطة مثلا اي عندها اكس واحد. هاد النقطة اللي خديت انا نقطة اي دات الإحداثيات اكس واحد اف لي اكس واحد. شنو هي هاد المماس؟ المعادلة ديالو هو هاد المماس دلتا. المماس دلتا نسميوه لأنه مستقيم. هاد الدلتا شنو المعادلة ديالو؟ إيكغي إيكال المعامل الموجه ديالو هو اف بريم اف بريم عند النقطة اكس واحد عامل لي اكس ناقص اكس واحد زائد اف لي اكس واحد. الله يرضى عليكم، هذه احتفظوا بها، راه درتها في الدرس وبينتش علاش تكتبات هكا. رجعوا ديما كنقول لكم رجعوا الفيديوهات اللي قبل جوج اللي قبل من هذا. اذا هذه هي معادله المماس، سي ليكواسيون دو لا تونجونت. équation de la tangente. Ça, c'est le coefficient directeur. C'est quoi? C'est la dérivée de la fonction au point considéré. x1. Au point, je veux dire i. Donc, coordonnées x1, y1. Ou c'est quoi? f de x1. C'est l'image. ديال هاد النقطة هذه اللي هنا. هي هنا، هي هنا، هي هنا. يعني لابسيس، ما نقولش نقطة. أفصل واخر. دونك هذه بصفة عامة، هذا الشيء اللي قلت أنا هنا بصفة عامة، بصفة ماذا؟ عامة. غادي ناخذ بعض الحالات خاصة. مثلا عندي واحد لا فونكسيون جات دارت هاك ومشات هاك، وجيت أنا هنا وتراسيت لا طونجونت. هاد لا طونجونت لاحظوا كي دايرة. هاد لا طونجونت شنو؟ متوازية مع الأفقية. إيكغيك شنو هي؟ إيكغيك هي واحد إيكغيك صفر هنا. أفقية، وهذه مائلة، وهذه طونجونت أفقية. فوقاش غادي تكون عندي هذه؟ مثلا ناخذ هنا هاد النقطة هذه، هاد النقطة إي عندها إكس صفر، هذه هي اللي عندها إكس واحد إيكغيك واحد، ياك؟ هذه نسميها أشنو؟ لاحظوا معايا مزيان مزيان هاد القضية هذه مزيان، لاحظوا مزيان. أنا صورت سميتو، هذه هي المماس. هذا هو إكس واحد ياك؟ وهنا أش؟ إف لي إكس واحد. هي إيكغيك واحد، يعني هي إيكغيك واحد. ردوا معايا البال. هاد المستقيم الدلتا اللي كنرسم دابا في هاد الحالة هو عمودي، يعني موازي لمحور الآلتي، يعني أن المعادلة ديالو هاد المستقيم هو ثابت، يعني إيكغيك تساوي اش؟ إيكغيك واحد مهما كان إكس. إيكغيك كتساوي، إلا خدينا هاد المستقيم، خدينا واحد من هنايا، واحد النقطة من هنا من هذا، من ما خدينا هاد المستقيم هذا، يعني فين ما خديتي إكس هنا، هاد الصورة ديالها إيكغيك، خديتي واحد الإكس أخرى هنا، هاد الصورة ديالها إيكغيك، يعني هاد المستقيم موازي لمحور الآلتي، معادلاته إيكغيك كتساوي إيكغيك واحد. دابا رجعوا لنا لهنا. إيكغيك بصفة عامة شنو هي؟ هي إف بريم دو إكس واحد ياك؟ إكس ناقص إكس واحد زائد هاد شنو هي في إكس واحد؟ زائد إيكغيك واحد ياك؟ هادي إيكغيك واحد. لاحظوا أنا بغيت هادي كتساوي هادي، يعني هذا شحال كيساوي؟ صفر. مهما كان إكس، يعني هذا يخالف صفر، شكون يبقى لنا؟ هذا كيساوي صفر. مهمة هاد القضية وليداتي، راه مهمة. اف دي إكس واحد كتساوي صفر. يعني فاش تكون لا ديريفي نول في واحد لو بوان، اش غادي يجيكم من الراس؟ مماس أفقي. مماس ماذا؟ أفقي. أوتوماتيكمون غير تكون لا ديريفي كرا زيرو، هذا مشى، اش بقات لنا؟ إلا مشى هذا اش كتبقى؟ إيكغيك كتساوي إيكغيك واحد أفقي. متفقين؟ واخا هادي غادي نبدا نذكرها بزاف، غادي نسولكم عليها ان شاء الله. غنقول لكم لا ديريفي نول اش خصنا، اش عندنا؟ مماس افقي. ديريكت مماس افقي يعني موازي لمحور الافاصيل. دونك اون فوا لا ديريفي اي نول اون ان بوين كيلكونك، دونك لا فونكسيون ولا لا كورب ادمي اون طونجونت هوريزونتال. بون
Donc, c'est un détail, ولكن c'est très utile. C'est très, quoi, très utile. Bon, je vais commencer, bien sûr, par le commencement. Alors, هذه في معادلة المماس قلنا هي إيكغريك عنده واحد النقطة مثلا إي، هذا اختار نسميها إكس صفر، غير تسميات إف لي إكس صفر، في الغالب كنكتبوها هكذا، إف بريم إكس زيرو فوا إكس موان إكس زيرو بلوس إيكغريك زيرو ولا إف لي إكس زيرو. واخا. إذا حيت كنبغيو نحددو هذه المعادلة المستقيم، اش خصنا؟ خصنا أولا نحسبو إف إكس زيرو، نحسبوها. نحسب إف لي إكس زيرو وحدها. ونحسبوا اف بريم لإكس زيرو، وعاد نجيو نوضعو هنا صافي سالات القضيه، ونحطو معادلات المماس، يعني ليكواسيون دو لا طونجون. دونك بالنسبه لنا نعطيو واحد التمارين، كل ضاله غادي نديرو على الاشتقاق ديالها اولا، ونقلبو على الصوره ديال المشتقه ديال ديك الاوفسون، ونوضعو سميتو المعادله ديالنا. سي سامبل. On va commencer. Alors je vous donne par exemple le premier cas, f de x égale 2x carré moins 5x plus 1. Plus 1 فين بغيناها x0 كتساوي 1. ديما كيقول لك لا طونجونت في واحد لو بوان طافي نورمال. لا طونجونت في واحد لو بوان x0 شكون هو ولا في ان بوان كيكون. داكور. غادي نجيو لهنا. اولا لا ديريفي اف دو اكس اشنو هي؟ الديريفي ديال هذه هي 2 مع 2 هي 4 اكس. صافي ان الديريفي ديال اكس هي 1 هي ناقص 5 هذا صفر صافي على ديريفي. ولكن بغينا حنا لا ديريفي ديال اش؟ لا ديريفي ديال اف بري في لو بوان 1 ستادير ليماج غنديروها هنا هي 4 في 1 ناقص 5 هي ناقص 1 ناقص 4 في 1 4. دونك حنا حددنا هذا. غادي نجيو نحددو اف لي واحد. باش حنا في واحد هنا محسوب اف لي واحد نحسبوه بالداله. ها هو هنا جوج في واحد أس 2 ناقص 5 في واحد زائد واحد. شحال هي؟ واحد جوج ناقص 5 في واحد هي ناقص 5 وواحد إذن واحد مع جوج 3 ناقص 5 هي ناقص جوج. دونك غادي نجيو لهنا نحطو إيكغيك دلتا مماس للميديان سي اف عند النقطة. حنا غادي نكتبوها هذا غادي نجيو لهنا اف بريم شحال هي لقيناها هي ناقص 1 ناقص 1 عامل لي اكس صفر هي 1 زائد اف لي اكس صفر يعني ناقص 2 هي اش كيعطينا هنا. إلا دخلت هاد الناقص هنا المهم كوم فو فولي ولا نزيدو نكتبو هاد الشيء كوم فو فولي. حنا نشرو يلا ناقص اكس زائد 1 ناقص جوج سي صح هي شنو؟ هي ناقص اكس ناقص 1. ها هي هنا اش كنقولو المستقيم دي المعادلة اش هادي نيت إيكغيك كتساوي ناقص اكس ناقص 1. شنو هو هذا؟ مماس لاش للسي اف عند اش النقطة اش داك الإحداثيات اشنو كنحطوهم. هاد النقطة اش عندها 1 والصورة ناقص 2 1 ناقص 2. الله يرضى عليكم. واضح واضح. دونك المعادله هذه المعادله خاصها تكون وكنحسبوها دائما. دونك غادي نجيو التمرين ندوزو لحاله ثانيه. خليو هذا الباكاج لان غادي نستعملوه طول طون حتى نحفظوا هذه القضيه. ما نخرجوا من هنا نكونوا حافظين هذه المسائل ماشي حافظينهم ولكن حافظينهم يعني بيان اسيميلي. Alors, on va prendre autre fonction f de x égale 2x moins 3 sur x plus 2. نبداو ب f لي زيرو. f لاش هما عطاونا النقطة ناقص 1 f لي ناقص 1 هما عطاونا النقطة ناقص 1 واخا الأفصول ناقص 1 f لي ناقص 1 شحال هو؟
هي غنديرو هنا ناقص واحد، ناقص واحد في جوج هي ناقص جوج، وهذه ناقص ثلاثة غتبقى في بلاصتها، على هنا ناقص واحد زائد اثنان، شحال هي؟ هذه ناقص خمسة، وهنا جوج ناقص واحد هي واحد، دونك هي ناقص خمسة. صافي؟ ها هو اف اللي ناقص. الآخر خصنا نقلبو على المشتقة، اف بريم لي اكس. هنا فو فيغ دي كالكول. دونك حنا لا ديريفي ديال هادي غادي نحسبوها، دونك il nous faut لا بلاس. جو بو افاسي هنا هذا كاع la courbe c'est déjà terminé avec pour prendre de l'espace. Alors هنا اشنو عندي؟ غادي نقلب على الديريفي، خليها هذيك هنا اف بريم دو اكس ايكال اش عندي؟ عندي جوج اكس ناقص ثلاثة على اكس زائد اثنان ديريفي اف سور جي، اف سور جي ولا يو سور في هي يو بريم c'est-à-dire 2x moins 3 dérivé fois x plus 2 moins x plus 2 dérivé fois 2x moins 3 le taux sur x plus 2 au carré. f prime de x égale la dérivée ديال هذه هي جوج، هذا صفر هذا جوج، ها هي جوج عامل لي x زائد 2. لا ديريفي ديال هذه هي واحد ناقص جوج اكس ناقص ثلاثة على اكس زائد 2 أس 2. غنفرقو ها جوج اكس زائد 4 هذا ناقص جوج اكس زائد 3 على اكس زائد 2 أس 2. هذه مع هذه مشات، بقات 4 زائد 3 7 على اكس زائد 2 الكل أس 2. فوالا فوتر ديريفي. Une fois ceci غادي نحسبوا اف بريم ديال واحد ديال ناقص واحد لان ياك ناقص واحد سي صا. الوغ هي 7 ناقص واحد زائد جوج أس 2. هذه ناقص واحد زائد جوج هي واحد أس 2 هي واحد، دونك هذه غتبقى هي 7. دونك نوتر ايكواسيون دلتا y égale f بريم هي 7 x ناقص واحد، بقاش هادي ناقص هي زائد واحد زائد اف لي صفر، شحال هي اف لي صفر؟ هي ناقص 5. غادي نشرو هي 7 اكس زائد 7 ناقص 5 هي شنو هي؟ هي 7 اكس زائد 2. هادي مع هادي، هادي هي إيكغيك. هذه هي لا طونجونت فاش في النقطة ذات الإحداثيات اش ناقص واحد ناقص 5. على ما أظن ساعة القضية هذاك الشيء كتلاحظوا إليه اونشيني. خصني نعرف بعدا لا ديريفي ديال لا فونكسيون باش نقلب على لا ديريفي فواحد لو بوان. D'accord, alors on continue. Alors, alors, f prime, f de x égale racine carrée de 2x moins 5. Alors, on cherche la tangente en x égale à 1. Non, en x égale 4, je m'excuse. D'accord? Donc, on va chercher la dérivée. Maintenant, racine de 2x moins 5, dérivée. Alors, la dérivée de la racine carrée de u, il y a u prime sur 2 racine. J'ai u dérivée, il y a u prime sur 2 racine de u. Donc, la dérivée de il y a 2x moins 5 dérivée, u, à la juge racine carrée de 2x moins 5. هذه اللي هنا هي الديريفي ديال هذه هي الديريفي ديال 2x هي 2 والديريفي ديال moins 5 سي 0. Donc c'est 2 sur
de racine carrée de 2x moins 5. C'est ça? Bon, هنا بغينا l'image ديال 4, image ديال f'. On prend 4, ce qui implique que f' de 4 غادي نعوضو جوج على جوج جذر. نقدروا نختزلوا بهاد الاثنان هنا. بون سي با غراف. ان توكا نقدروا نسامبليفيوها في الاخر. واحد هنايا شنو جذر شنو هنا جوج اكس جوج اكس ناقص 5 ياك. الوغ هنا غادي ندخلو 4 جوج في 4 ناقص 1 هي شحال؟ هي 1 على جوج في 4 8 ناقص 5 مكسكوز إلا ديك 4 الله أعلم ناقص 5 جوج في 4 8 ناقص 5 هي 3 جادة 3. في الغالب ما كنخليوش داك جادة 3 كنديرو جادة 3 على 3 وغادي نجيو نقلبو على اف ديال اش ديال 4 ليماج. دونك كنقلبو على هاد النقطة وهاد النقطة هي اللي غادي نكتبو في لا طونجون. داكوغ لأن لا طونجون نعاودها هي y إيكال f de x0 prime x moins x0 plus f de x0 ها هي. دونك حنا هذا ها هو حسبناه بقى لنا هذا ها هو غادي نحسبوه اف ديال 4 رجعو لهنا هي جذر جوج في 4 ناقص 5 في 4 8 جوج في 4 8 ناقص 5 هي 3. دونك غادي نجي نكتب لا دغوات ديالي او المماس عند النقطة اش من نقطة 4 عند النقطة ا. هاد النقطة اش عندها 4 وعندها جذر 3 نقطة عندها فصول وأرتو. في هاد النقطة عندي المماس إكغيك هو كيساوي اف بريم ديال 4 هو جذر 3 على 3 إكس ناقص 4 زائد اف لي 4 اللي هو جذر 3. سي كلير؟ بون جو بو لا ليسي كوم سا. ها نقدر نخليها هكا نقدر نشرب جمع. ليسوسيال أنا خص تكون غير لوبجيكتيف. La tangente, ça nécessite l'image du point fil ou ça nécessite la dérivée de le point. L'image ou la dérivée, ou que nous notre fameuse équation. F', ça m'a fait, le point x0 ou fx0. Ça m'a fait, واضح شي شويه المشكل هو في la dérivée lorsqu'on fait calcul de dérivée. Là, ça n'a pas de c'est clair? Alors, je crois qu'il reste une équation, c'est pour les sciences mathématiques, les sciences physiques même. Donc, cette fonction, f de x, كتساوي cosinus جوج x ناقص بي على 6 عند النقطة x مالها pi sur 3. Alors, nous donnons la dérivée. F' de x égale. Je vous rappelle, A cosinus ux dérivée. قلنا هي A كتبقى بلاصتها. U prime. هادشي اللي داخل كنديريوه. وهنا كنديرو السينوس ux. ولكن كنزيدو واحد ناقص على الله يرضى عليكم. Je vais le souligner en rouge. تفقين لأن A sinus UX هو A U prime cosinus UX. لاحظوا هنا ما كاينش الموان. ردوا البال راه في الكوس فاش كاين موان. الديريفات الكوس هو موان السينوس. نقلو عليها موان سينوس بلوس هاد لي بتيت تروك هنايا. داكور؟ دونك يو بريم ديال هذا شنو هي؟ ا عندي هي واحد غادي نصيفط بها ولكن غندير موان
كاين الموان اش 2x بلس موان بي سور 6 ديريفي هي يو بريم اش سينوس 2x موان بي سور 6 فوالا ايكال لا ديريفي ديال هذا غادي سور كونستونت سي 0 لا ديريفي ديال 2x هي 2 دونك هي موان 2 sinus 2x moins pi sur 6. Alors, il a pris f' dial pi sur 3. Allez, dis-le. Il y a moins 2 sinus quoi 2 fois pi sur 3 moins pi sur 6. D'accord? Alors, jusqu'ici, il y a moins 2 sinus 2 pi, on a 6, on a 2. باش نوحد المقام 6 غنضرب هذه بجوج وهذه بجوج دونك جوج في جوج 4 في بي 4 بي هنا موان بي لو تو سور 6 داكوغ سي موان 2 سينوس 4 بي هي 3 بي سور 6 هي سي كوا هي موان 2 سينوس غادي نختزل 3 مع هذا كتبقى لي بي سور 2 le sinus pi sur 2 fois 1. Donc 1 fois moins 2. Donc moins 2 fois 1 égale moins 2. C'est clair? هذه اختزلتها 3 مع 6 بقات هنا 2. Donc c'est moins pi sur 6. Moins 2. سميتو moins 2. Alors le point, l'image ديال هذا هو معروف. اش بقات لنا f ديال pi sur 3. هنا غادي غنجيبوها لهنا كوسينوس كوا 2 fois pi sur 3 moins pi sur 6 حتى هو غادي نوحدو المقام هو 6 نضربو هادي بجوج وهادي بجوج هي كوسينوس ديال 4 بي ناقص بي كلشي على 6 بحال قبيل هو كوسينوس ديال بي سور 2 لاحظوا السينوس ديال بي سور 2 إلا كان واحد الكوسينوس غادي يكون 0 لأن السينوس كاري بلس كوسينوس كاري إيكال 1 Bon, donc cosinus pi sur 2, c'est 0. Donc c'est quoi l'image d'Yalhadi? C'est 0. Rajou y d'Yalna, la tangente, c'est quoi? C'est f'. D'accord? Donc c'est quoi? C'est f' d'Yalhadi. De pi sur 2, ou moins 2. Moins 2, facteur 2. X moins x, 0, c'est pi sur 3. C'est ça? Plus f. F de x, 0. Plus 0. C'est 0. Donc l'équation d'Yanna, c'est moins 2x plus 2pi sur 3. Voilà. Il y a معادلة المماس. Alors, jusqu'ici, on a vu pas mal d'exercices اللي غادي ننصحكم عاودوهم الله يخليكم عاودوا هاد التمارين الفيديو 3 ولا 2 اللي كاينين اللي قبل من هذه يعني ملي بدينا الاشتقاق راه الا لاحظتوا تلقاو اشتقاق 1 2 3 يعني هادوك عاودوهم بزاف لان سي بارتي اللي غادي تدي منا بزاف ديال الوقت جو كخوا راه غادي نقدر نزيد التمارين في هذا الشيء ديال الاشتقاق كيف كنقول غادي نقدر نبداو في متتاليات الحسابيه المتتاليات بصفه عامه الحسابيه العدديه يعني نبداو سميتو بلي سويت جيوميتريك يعني اريثميتيك دو توت فاسون بون كوراج